مرحبا بكم اعزائي المشاهدين مجددا. ابو ثامر تفضل، قطعه كاس. لا عادي حبيبي، اشبعنا احنا طرح في الجانب الفني زي ما قلت لك. احيي الاخ عماد في مداخلته اللي تكلم عن اعضاء الشرف، وبرجع للمحور هذا بجزئيه بسيطه. ما نطول فيه لانه لا ما راح اطول، انا بس اوصل رساله طال عمرك، انه نوصل احنا كجمهور نصر ثقوا ثقه تامه يا اعضاء الشرف ان نعرف من اللي يدعم ومن اللي مع الاداره قلبا وقالبا ويحب النصر ويعشق النصر. 3 أعضاء شرف إذا ما مدحناهم وإحنا الحين حصلتنا الفرصة أن نتكلم، إحنا نكون مقصرين في حقهم، اللي هم فهد العجلان العضو اللي كل يوم في رسائل جوال النصر لاعبين في كرة الطائرة، حتى الألعاب المختلفة لابد يكون لها نصيب من الاهتمام من الجمهور النصراوي. المشيقيع على اختلاف الإدارات، العميد المتقاعد فهد المشيقيع على اختلاف الإدارات، نلاحظ أنه مع كل إدارة من أيام الرمز الله يرحمه إلى يومك معك حنان. آخر واحد اللي أتكلم عنه الطخيمي اللي الآن يعني ما شاء الله يعني قائم بدور عضو الشرف، قائم بدور الإعلامي، خاصة على من تطاول عن النصر في الفترة الأخيرة. وإذا تبغاني أسمي ما عندي أي مانع. لا تسمي. طيب يعني دافع أو قال شيء يمكن الإعلام المحسوب على النصر ما قالها. هذا اللي أنا أحب أتطرق له. طيب نقطة أخيرة معلش طال عمرك. أنا بتكلم عن اللاعبين. طيب بس نقطة أخيرة. تفضل. أنا عندي سؤال أوجهه إلى الشريك الرسمي. ماذا قدمت لأقوى قوة شرائية إلى الآن وماذا ستقدم؟ يعني أنا كمشجع نصراوي، أنا طبعا الحين أنا تشوفني محضر، هذه ما هي آرائي لوحدي، أنا أخذت شريحة من القريبين مني سواء في الشبكة العنكبوتية، وهذا من الأسئلة اللي سألوها، ماذا قدم الشريك الاستراتيجي إلى الآن لي أنا كنصراوي أو كخدمات مقارنة بالأندية الثانية؟ طيب هذا سؤالي. طيب أخوي أبو ثامر، الأشياء هذه ممكن تحصل عليها عن طريق إدارة النادي، اللي هي الاشياء ما بين الراعي الرسمي وما بين لا بس اوصل صوره. انت الحين بتوصل صوره. لا انا سؤالي انا ما ابغى اجابتهم انا. طيب انا اسال هو مسج بس بوصله. ابو سلطان، اللاعبين الاجانب فتره انتقالات شتويه واللاعبين المحليين ماذا تنتظرون؟ والله شوف انا بقول لك اياها على حد علمي والله اعلم، يبي يكون فيه لاعب واحد اجنبي ويبي يكون فيه لاعب محلي. طبعا لاعب واحد. انتم ما اتفقتوا على اللاعبين كلهم؟ لا انا اتفقتوا على فيجارو مختلفين البعض فقط رزفان. انا ما ثلاثه. شوف انا بالنسبه للاعبين الاجانب يعني مثلا اقيم انها يعني نجح او ما نجح، الامر هذا يرجع الفائده يعني يرجع للفريق ويرجع الاداره المعنيه بالفريق، لكن وجهه نظري انا بصراحه وجهه نظري ان لاعب واحد يمكن هو اللي يتغير. مين؟ رزفان هو اللي يتغير. اللاعب المحلي في اي مركز؟ اللاعب المحلي تقريبا في الظهير اليمين. طيب انت تحدثت عن الظهير الايمن، بسألك سؤال بس واتمنى اني ارجع لك بعد عبد الله. ما عندك. تفضل عبد الله. انا والله اتمنى انه ما يغيرون ولا لاعب اجنبي حاليا، يفكرون في اللاعبين المحليين، يعني يجيبون واحد لاعب محلي عليه القيمه مثل عبد الرحمن القحطاني، يعني هذا الدعم الحقيقي للنادي، هو اللي راح تستفيد. اللاعب الاجنبي لا ما تدري، هو ينجح معك كل ما ينجح، هذه المشكله. ابو سلطان تو تحدث عن اللاعب المحلي ممكن يكون في خط الظهر. إدارة نادي النصر باعت ماجد هزازي. ماجد هزازي الاستغناء عنه يعني غلطة؟ لا الاستغناء عنه صحيح، لأنه فنيا أنت محتاج ظهير. لا مهما كنت محتاج ظهير كان في إبراهيم شراحيل يلعب. لا لكن الخيارات اختلفت مع زنقة، أكيد أن الاستغناء تم بالتشاور مع زنقة، لأن زنقة جاي من نهاية الموسم اللي ماضي ويعرف ماجد هزازي ودرب ماجد هزازي ووافق على الاستغناء عنه. بالنسبة للأجانب سؤالك سعد، الأجانب طبعا الاستغناء عن رزفان أصبح أمر حتمي، لكن الكلام هنا أنا ودي أقول للإدارة إما أن تجيب لاعب يفرق وعليها القيمة، ولا بلاش أجنبي ياخذ مكانه ياخذ فرصة، ممكن يعطل لاعب ممكن يخدم الفريق. نايف. أحمد معليش. بالنسبة للأجانب النصر مقبل على سوية، محتاج باكات أظهرة ومحتاج لاعبين. بتحدث عن الحاجة في الآسيوية. أنا ودي أفتح موضوع جماهير كثيرة في المنتديات تحدثت عن الاستغناء عن سعد الحارثي. ببدأ معك يا عبد الوهاب. تفضل. سعد الحارثي زي ما يقولون جبتها على الجرح. جبتها على الجرح ابو مشعل. كلنا ننتظر منه متى يرجع، يعني اللي قدم لنا النصر واللي بيقدمه ان شاء الله مو بشوي. سعد الحارثي من طراز اللاعبين الكبار يعني، وممكن في اي لحظه يرجع، وهذا اللي نتمناه. ما ندري بالظروف اللي يمر فيها اللي قاعد يمر فيها، ولكن كلنا كجمهور ممكن انه ما نبوح فيها كثير لسبب واحد وما نبي نضغط عليه اكثر، ولكن والله لو تدخل بقلوب المشجعين النصراويين الهم الاول هو يرجع سعد. ليش؟
يرجع سعد لانه اللي كل نادي في الدوري السعودي في لاعب جماهيري، واللاعب الجماهيري النصراوي اللي نتفق عليه كلنا هو سعد الحارثي. تفضل. سعد الحارثي هل تؤيد البيع ولا سام طول العمر؟ هل تؤيد البيع ولا لا احنا مع جميع من يخدم النصر مهما صغر سواء كان لاعب او غير لاعب. بالنسبه لسؤالك انت سعد الحارثي طول لي بعمرك. هذا مو سؤالي، هذا سؤالكم ترى. سؤالنا ما مشكله، سؤال يعني. الشارع النصراوي. سعد الحارثي من اللعيبه اللي ممكن يجي يدروب في المستوى لكن ممكن يرجع. انا بس اوجه رساله لسعد نحترمك كلاعب كبير، اخلاق رياضيه رفيعه، اخلاق خارج الملعب. سعد انت مقبل على مرحله، المستوى اللي تقدم راح يكون قيمتك في التجديد القادم، لانه جدد. لكن اتكلم لك انه اذا ارتفع مستواك ارتفعت قيمتك، هذا اللي انا بوصل له او المسج اللي انا ابغى اوصله لسعد. طيب ابو سلطان. سعد شوف، انت قلت انا جبتها من منتديات. انا ابي آراء معك راي، بس كم يمثل من شريحه النصراويين؟ هذا واحد. اثنين، انت لما تشوف المدرج النصراوي قليل الشريحه اللي تطالب بيع سعد؟ قليله جدا وانا من الناس اللي اقول لك اياها. مستحيل. دقيقه عبد الوهاب. مستحيل. انا اقول مو قال اخوي ابو سلطان قال انه قليله، انا اقول نادره ويمكن ما توجد. ما اتوقع في نصراوي هذا اعتقد محب لي سبب. شوف، سعد الحارثي اي لاعب في العالم يحصل له اللي هو دروب في مستواه. سعد يمر بظروف ربما تكون ظروف خاصه فيه، على اساس كذا انت تشوف المستوى. لكن النجم الحقيقي انا اقول لك ممكن يرجع لك في اي لحظه، والدليل كان نازل مستواه. كنا راجعين من مباراه كانت مباراه يعني تعتبر مباراه اللي هو مباراه الوصل، رجع لعبنا في جده، سجل هاتريك. قدام مين؟ قدام الاهلي. والله شوف، اللي يقول سعد الحارثي يستغنون عنه نادي النصر هذا مو بنصراوي صراحه. يعني نجم زي سعد الحارثي تستغني عنه، ينزل مستوى تستغني عنه، مو معقول يعني. شكرا عبد الله. ضاق بي الوقت صراحه، محاور كثيره ودي اسالكم عن نفس الجانب لكنه ضاق فيه الوقت. شكرا عبد الوهاب القحطاني. شكرا عبد الله النوفل. طول بعمرك. شكرا سعود العجمي. ابو سلطان. عبد الله السيف شكرا. عبد العزيز العمير شكرا لك. مبارك المنيع شكرا لك. نايف التميمي شكرا لك. احمد درعا المتاخر شكرا لك. شكرا لكم اعزائي المشاهدين على متابعه هذه الحلقه، نلقاكم غدا باذن الله تعالى.